السلام عليكم. على فكرة أنا قاعد أصور الحين في أول أيام اليوم الوطني للكويت. الغريب في الموضوع، تعرفون انتشار، الله يكفينا الشر إن شاء الله ويشفي الناس اللي مصابة في مرض الكورونا، وتعرفون أعلنوا عن أكثر من 10 حالات تقريبا، وفي ناس محتجزين اللي جايين من إيران اللي جايين من الصين وكذا. لذلك الغريب في الموضوع ان المفروض الحين تلقى الشوارع هذه زحمة وناس تحتفل، لكن سبحان الله قدر الله ما شاء فعل، وهذه يعني حكمة رب العالمين وابتلاء. الشارع تشوفونه الحين فاضي، الحين الساعة 8 مساء تقريبا. المهم قبل 3 أيام حصلت سالفة غريبة جدا في الناصرية في العراق. في بنت اسمها فواطم عمرها 8 سنوات. البنت هذه رايحة المدرسة، ومع العلم ان البنت هذه امها كذلك معلمة في نفس المدرسة، لكن سبحان الله العادة انها تروح وترد مع امها المدرسة. ذاك اليوم الام مريضة وماخذة اجازة من دوامها من المدرسة، فراحت البنت مشي للمدرسة بروحها يعني. لكن لما رجعت من المدرسة اختفت البنت. قعدت الأم تنتظر البنت، العادة الساعة 1:01 تطلع من المدرسة توصل البيت، والبيت ما هو بعيد يعني، تمر على حارة حارتين يعني توصل. انتظروا ساعة ساعتين 3، افقدوا البنت. الأم راحت المدرسة تسأل، قالوا البنت كانت مداومة طبيعي وطلعت، حالها حال بنات نهاية الدوام. يدورون البنت، يشوفون عند أقاربهم، يمكن زايرة أحد، يمكن كذا، يمكن قاعد تلعب، يمكن جمعية في مطعم، أي مكان عام. ما حصلوا البنت. انتظروها لحد ما صارت يعني الساعة 9-10 المساء، راحوا بلغوا السلطات الأمنية. اقعدوا يبحثون عن البنت فواطم، وين راحت البنت، وين اختفت. قعدوا يمشطون المنطقة ماكو اي فايدة. الام قعدت تبكي والابو مسكين انهار، وقعدوا يبحثون، لكن سبحان الله اختفت البنت. ما في اي احد يعرف وين راحت فواطم بعد ما طلعت من المدرسة الظهر. فواطم عندها خالها يشتغل في الاستخبارات العراقية، يعني رجل أمن لكن متمكن. المهم قامت الأم واتصلت على أخوها، قالت له يرحم والديك تدخل في الموضوع، رجال الأمن ما توصلوا حق بنتي فواطم، والله يخليك أبيك تدور معانا بما أنك أنت رجل أمن وتعرف وكذا، تكفى دور لي على البنت، راح أموت أنا إذا ما شفتها. قال له يبا لا تشيلين هم. فعلا رجال استعان في بعض أصدقائه يعني كجهد ذاتي من عنده، شاف ان السلطات الأمنية ما وصلوا حق البنت، وهذه بنت اخته يعني. قال انا ببحث وقود عملية البحث بنفسي. بالفعل استعان في بعض أصدقائه وسواله فرقة، وبدأ في أول حركة ذكية، وهذه المفروض تكون حنكة عند رجال الأمن. البنت انفقدت أول ما طلعت من المدرسة. قام الرجل هذا وراح جميع البيوت اللي حوالين المدرسة، بيوت، مطاعم، أي شخص عنده كاميرا معلقها برا، يحاول إنه ياخذ لقطات يمكن يشوف فواطم. فعلا جمع مجموعة من الفيديوهات، ولما كشفهم شاف إن البنت كانت طالعة فعلا الساعة 1:15 من المدرسة، ودخلت إلى أحد الحارات. قام جمع كذلك الفيديوهات الموجودة من الكاميرات من البيوت أصحاب الشارع هذا الحي، وكذلك الحي اللي بعده. اكتشف أن البنت لما دخلت الحي ما كانت فيه كاميرات كثيرة، طبعا تلقى 1-2 كان في أول الشارع يعني مصور، لكن اكتشف أن البنت لما دخلت الحي هذا أو الفريج هذا ما طلعت من الجهة الثانية. إذن
فواطم فيها الشارع هذا، اختفت فيها المكان هذا. بالفعل قام يبحث في بيت بيت يدخل عليهم ويوريهم صورة فاطمة، وانتم منو وشنو قصتكم، يحقق مع بيت. الرجال خلاص وصل مرحلة لأنه دخلوا في اليوم الثاني، أول بيت، ثاني بيت، ثالث بيت. البيت رقم 15 اللي مر عليه خال البنت مع فرقة البحث اللي هو مشكلها. اشتبه برجل عند باب البيت، بيته بحديقة البيت، قاعد يحفر حفرة في الحديقة. فعلى طول انتبه له، قال له اسأله، قال له شو اسمك؟ قال اسمي أحمد وعمره 44 سنة عاطل عن العمل. قال له يا أحمد أنت قاعد تحفر في الحديقة، ايش قاعد تسوي؟ قال ها لا أنا قاعد أرتب الحديقة. قال له ترتب الحديقة؟ حافر حفرة كأنك حافر قبر. على طول اشتبه فيه، امسكه على طول ودخل البيت. قال له بفتش البيت الحين. قال له فتش ما عندي مشكلة، شو تدورون؟ قال له أدور على بنت أختي، هذه صورتها. قال لا مو عندي. قال خلاص أنا بفتش. امسكوه ربعه، وهذا الخال مسكين دخل البيت يفتر داخل البيت ويدور، ما حصل. صعد فوق، وكانت المفاجأة أن حصل خزان للمياه لكن قديم رامينه فوق السطح، ولقى جثة فواطم الطفلة اللي عمرها 8 سنوات داخل الخزان عارية تماما، ومبين من يعني مظهر الجثة أنها تعرضت للاعتداء الجنسي. طبعا مسكوه، وزين أنه وصل حي لرجال الأمن. وصلوا رجال الأمن وشالوا الجثة ودوها الطب الشرعي، أثبتت أن البنت تعرضت فعلا للاغتصاب والقتل عن طريق الخنق. امسكوا هذا الولد اللي ينقال أحمد. طبعا انتشر خبر أحمد الحلاق، حاطين صوره، رجل رياضي، وحاطين صورته وهو داخل أحد الأندية الصحية. راح أحط لكم الصور وأحط لكم فيديو غريب جدا في هالقصة في الانستغرام. المهم حققوا يا أحمد. أحمد في البداية قال أنا بعترف لكم، أنا صحيح أني كنت أبي أدفنها، لكن لأن أخوي هو اللي قتلها. من أخوه؟ أخوه مختل عقليا. قالوا له وين أخوك؟ اكتشفوا أن أخوه وقت ما حصلت الجريمة كان موجود في الناصرية، لأن في كانت عندهم ساحة للتظاهرات. يعني في وقت الجريمة أخوه هذا متخلف عقليا كان هناك، ما كان في البيت. فاتضح أنه هو المتهم الرئيسي. بعد ما ضغطوا عليه اعترف بالقصة. قالوا له حبيبي اعترف بالتفاصيل، شلون قمت بخطف البنت والاعتداء عليها. قال لهم يبقى أنا أتعاطى وأشرب الخمور وأقعد عند باب البيت الظهاري وأشوف البنت اللي ينقال لها فواطم عمرها 8 سنوات طالعة من المدرسة، ومرت على الحي اللي فيه بيت القاتل اللي هو أحمد. يقول أنا كنت قاعد برا، فمرت في الحديقة اللي قدام البيت، قدام بيتنا يعني، وشافت عندنا شجرة السدرة. تعرفون السدرة اللي يطلع فيها كنار، ما أدري شو يسمونه، كنار. المهم قعدت تلقط، يعني تلتقط ثمار شجرة السدرة اللي هو الكنار احنا نسميه. فقلت لها ايش رايك؟ يقول انا حطيت في بالي اني اعتدي عليها، ما كان في نيتي ابدا اني اقتلها. فقلت لها ايش رايك تدخليني البيت واعطيك يعني كيس كبير فيه من ثمار السدرة اللي هو الكنار. يقول في البداية خافت، لكن حاولت يعني فيها ايش رايك وتعالي وكذا وتعالي. وافقت، فدخلتها معاي وقلت لها خلنا نصعد السطح، لأن في فوق السطح أنا حاط غرفة أو مخزن كله من ثمار هالشجرة الكنار. أصعدت البنت على نياتها بعد ما استدرجها ودخلها الغرفة اللي في السطح. أول ما دخلت البنت
قام وفسخ ملابسها، نزع كل ملابسها واعتدى عليها جنسيا وسط بكاء البنت وتوسلاتها، وتقول له الله يخليك خلني أروح البيت، أبي أبوي، الله يخليك أبي أمي. لكن الرجال كان غايب عن الوعي، اعتدى على البنت، والبنت منهارة من البكي، خلاها فوق وقال لها لا تتحركين لا أذبحك، قفل عليها الباب ونزل مرة ثانية في الشارع. فكان يشوف الشارع في أحد منتبه، لا، رجع مرة ثانية حق البنت المخطوفة اللي حاطها بالغرفة في السطح، واعتدى عليها مرة ثانية، وقاعد يستمر بالاعتداء عليها من الساعة 2 الظهر إلى الساعة 8 بالليل. هني خلاص قال أنا لازم أتخلص منها، وشاف البنت تبكي وكذا، قام وسوى شغلة يعني بقمة الحقارة واللا إنسانية. قام ومسك البنت بيدينه من رقبتها وقام يضغط عليها علشان يخنقها. يقول استمريت على الضغط على رقبة فواطم لمدة 5 أو 6 دقائق علشان أقتلها. يقول رغم هذا أن البنت ما ماتت، يعني حاول بيدينا، يقول ما ضبطت معي، ما عرفت شلون أخنقها وأذبحها. فشفت سلك كهربائي، رحت أخذته ولفيته مرة ثانية على رقبتها وحاولت أشد عليه، وقعدت لمدة دقائق طويلة إلى أن تأكدت أن فواطم فارقت الحياة. بعدين أخذتها ورميتها داخل الخزان، خزان ماي عندهم مهجور رامينه فوق السطح. يقول رميتها لحد ما أطلع برا وحاول أني أحفر حفرة. يقول بالفعل رميتها، لكن ما كان معاي يعني اللي هو المعول أو الشبل اللي أحفر فيه الأرض. فانتظرت إلى اليوم الثاني، اشتريت المعول هذا وبديت أحفر. إلا هذا خال فواطم اللي كان يسوي عملية البحث شك فيه وهو يحفر الأرض، وهني انكشف القاتل أحمد اللي عمره 44 سنة. بعد ما انتشرت القضية انتشار رهيب وتأثروا أهل الناصرية كلهم فيها القصة، انتشرت صورة المجرم هذا الحلاق القاتل وكذا. المهم مالكم بالطويلة، ظهر اليوم فيديو. الحمد لله أني أنا ما استعجلت صراحة أني أنشر القصة هذه، لأن اليوم اكتشفت شيء جديد في القصة. اليوم ظهر صاحب الصورة اللي انتشرت، قال يا جماعة اللي بالصورة هذا أنا، لكن القاتل هو أخوي، أنا مالي ذنب، أنا رجل عايش يعني في منطقة ثانية وعندي أولاد وعندي بنات وأخاف على عيال الناس، ومستحيل أرتكب جريمة مثل هذه. أخوي هذا حسبي الله عليه، وإن شاء الله يحكمون عليه بالإعدام. هو اللي قتل البنت وأنا ما أدافع عنه أبدا، بالعكس أنا أوقف مع أهل البنت، لأن اللي سوى الفعل هذا هو إنسان نذل حقير ما يستحق العيش. راح أحط لكم كذلك فيديو شقيق أحمد اللي تم اتهامه بالظلم. هذه نهاية قصتنا، وفمان الله، مع السلامة.